هاد لا بوتيت فيديو غندير لكم فيها بعض الملاحظات كلكو بوتيت ريمارك اللي كنت ما ذكرتهمش في لي زوتر فيديو واللي غادي يعاونوكم شويه في لي زيكزارسيس. فاول حاجه اكثري كيسولني مدام كاين لا ديفيرونس انتر كاركتير اي فينوتيب. فانا نعطيكم مثلا دو زيكزامبل. ليكزامبل الاول مثلا لا كولور ديال لي زيو، باغ اكزومبل لا كولور دي زيو ديال لا دروزوفيل، لا موش الذباب اللي عنده الاسم ديالو ليسبيس ديالو سميتو دروزوفيل. الوغ هاد لا دروزوفيل هاد النوع ديال الذباب عنده دي زيو روج وكاين شي وحدين عندهم دي زيو بلون، عينين حمرين، كاين عندهم عينين بيضين. Alors ملي كنقول لك on étudie le cas on a croisé des mouches avec des yeux rouges وحدين avec des yeux blancs، ما نسمعش des yeux rouges des yeux blancs نقول عندي دو كاركتير. لا، هنا je suis en train d'étudier un seul caractère. شنو اللي مشترك بيناتهم؟ c'est la couleur des yeux. Donc le caractère c'est la couleur des yeux، mais les phénotypes عندي phénotype rouge phénotype blanc. عرفتي بحالاش تماما؟ بحال كنقولوا gène et allèle. Le gène c'est la couleur des yeux ou le gène il peut exister en plusieurs versions. إما allèle blanc ou la allèle rouge et ainsi de suite. أعطيك مثال آخر. Par exemple, il y a des plantes qui ont des fleurs rouges ou la même espèce, des plantes qui ont des fleurs rouges ou des fleurs blanches, qui ont des fleurs roses. Dans ce cas, le caractère, c'est la couleur des fleurs, mais la couleur des fleurs existe en plusieurs phénotypes rouge, blanc, rose, etc. داك الشيء دابا ملي نبقاو ندرسوا هذا ردوا البال شنو الكاركتير. كنقول لك غادي نزوج فلور روج مع فلور بلانش، انا هنايا كندرس ان سول كاركتير يعني مونو هيبريديز. الريمارك الثانيه لو ريسيسيف. لو ريسيسيف هذه صافي ديالها في بالك. لو ريسيسيف اي توجور homozygote. Par exemple درتي واحد ليكزارسيس ولقيتي باللي مثلا لو جين بوتي بي ديال مثلا لا كولور بلانش ديال لي زيو هو ريسيسيف باغ اكزومبل، فمن غادي نقول لك عندك واحد لا موش عندها دي زيو كي سون بلون، فغنقول لك نقدر نقول لك نيشان عطيني الجينوتيب ديالها. مادام عندها ان كاركتير ريسيسيف يعني لا ليل اللي عندها ريسيسيف فحتما ستريكتومون غتكون اوموزيغوت. ما يمكنش الحاله الثانيه اللي هي ايتيروزيغوت. علاش؟ لان الا كانت ايتيروزيغوت غيكون عندها بوتي بي وغيكون عندها مثلا لا كولور روج هي دومينون اللي غنرمزوا ليها بغرانتير، وغيكون عندها غرانتير. واش غيبان لك هاد بوتي بي ريسيسيف؟ لا، غيبان ليا غرانتير. دونك غيكونوا دي زيو روج. دونك امبوسيبل شي واحد انديفيدو ريسيسيف يكون hétérozygote. Donc il est toujours homozygote. Deuxième remarque, il y a la deuxième loi de Mendel. Deuxième remarque ou la troisième? Oui. La remarque suivante, la deuxième loi de Mendel. Deuxième loi de Mendel فيها سطير كيتحفظ ولكن ما نبقاوش نذكروها بزاف لي زيكزارسيس. ما نذكروهاش كاع في لي زيكزارسيس، كنذكرو غير لا بروميير لوا ولا ترويزيام لوا دو ماندل. دوزيام لوا دو ماندل شنو هي بكل بساطه؟ نورمالمون ملي كنا كنخرجوا لي غاميت داكور، مثلا عندي واحد لانديفيدو عنده الي هيتيروزيغوت، ها هو الجينوتيب ديالو غرانتير و بوتي بي، دونك عنده اليل دومينون اليل ريسيسيف، وبيان سور مادام دومينون هو اللي غيبقى يبان. دابا هذا ملي غنقول لك عطيني لي غاميت اللي غادي ينتج، غتقول لي 50% دي غاميت فيهم غرانتير et 50% des gamètes ديالو اللي غينتج غيكون فيهم بوتي بي. دونك كاسكو جو ريمارك كل غاميت غيتنتج كيكون فيه اليل واحد، لان اصلا لي غاميت اي سون ابلويد. شاك كروموزوم كيكون منه واحد، كنلقاش جوج اي سون ابلويد، دونك شاك كروموزوم منه واحد. دون سو كا اما غنلقى عندي غاميت فيها ار اولا غنلقى غاميت عندي فيه بوتي بي، كروموزوم واحد حامل ليا هذاك لاليل. يعني واش نقدر نقول على شي غاميت الي هيتيروزيغوت؟ سي امبوسيبل. باش يكون هيتيروزيغوت خص يكون عنده دو كروموزوم، واحد فيه ار والاخر مثلا فيه بي. انا لي غاميت ديالي سون ابلويد يبورت كل كروموزوم منه واحد، دون سو كا غيكون كيحمل ليا اليل واحد. دونك كنقول بان لي غاميت سون بور، بحال كنا كنقولوا دو راس بور، يعني هنا كنقولوا لي غاميت سون بور. ولا دوزيام لوا دو ماندل سميتها لا لوا دو لا بورتي دي غاميت. لي غاميت سون بور، ils ne sont jamais hétérozygôtes. اخر حاجه غنهضر لكم عليها اللي هو لو تيست كروس. alors c'est quoi le test cross؟ في دي زيكزارسيس مثلا نعطيك ابسط مثال دغيا
بحال l'exercice الاول اللي هضرنا عليه في la première vidéo. زوجنا des plantes qui donnent des pois lisses avec des plantes qui donnent des pois ridés. D'accord. حصلنا على une génération lisse 100%. من بعد خداو F1 وداروا croisement avec F1 lisse avec lisse. دونك انا ما نبغيش نضيع الوقت غادي ترجعوا لا بروميير فيديو اللي فيها المونو هيبريديزم لو كا دو لا دومينونس كومبليت. غادي تلقاو باللي في F1 فوا F1 خرج لنا لو تابلو لي شيكي اللي كنخرج لينا. فوالا دونك فوالا كنخرج لينا بحال هكا لي شيكي. هذه سي لا جينيراسيون F2. Ça veut dire quoi? Ça veut dire كاينين دي بلانت اللي كيعطيوني des graines qui sont lisses, donc le phénotype ديالهم lisse, وكاين des plantes qui ont des graines عندهم petit air. فدابا الا عطيتك انا une graine ياك lisse غتكون متاكد من الجينوتيب ديالها، يعني عارف بالضبط واش الي اوموزيغوت ولا هيتيروزيغوت. لا علاش؟ حيت عندنا فيها جوج حالات. هاد غران ليس اما غيكون عندها غرانتيل على غرانتيل غتبان ليا ليس، او لا غرانتيل على بوتيتير حتى هي غتبان ليس. دونك لي غران ليس اما يكونوا دومينون او لا باردون اوموزيغوت او لا يكون ريسيسيف. دونك انا ملي كناخذ واحد ليسبيس واحد لانديفيدو دومينون عنده الكاركتير دومينون وبغيت نعرف الجينوتيب ديالو كندير واحد لو كروازمون اللي كنسميه التيست كروس اولا كروازمون تيست. اجي نشوفوا شنو تنديروا فيه. كنشدو هذاك لانديفيدو دومينون اللي هو ليس اي اون لو كروز افيك ان اوتر ريسيسيف ضروري ريسيسيف وكنشوفوا لي ريزولتا. اون فوا غنشوف الريزولتا غنكون متاكد من لو جينوتيب ديال هذا. الوغ لو ريسيسيف شنو قلت لكم دائما كاع ما نخمم فيها الي توجور اوموزيغوت. كيبقى ليا هاد ال واش الي اوموزيغوت اولا واش الي هيتيروزيغوت. دونك هنايا مين كنديروا هاد لو كروازمون كناخذ داك لانديفيدو اللي انا ما عارفاش لو جينوتيب ديالو اي جو لو كروز افيك ان ريسيسيف. عندي دو كا. لو بروميير كا هو نقدر لا جينيراسيون اللي نحصل عليها 100% لو كاركتير دومينون اللي في هاد الحاله هذا هو ليس. ولو كا الثاني هو نحصل على une génération hétérogène. 50% des graines يكونوا lisses و 50 des graines يكونوا ridées. 50% caractère dominant 50% caractère récessif. alors هادو هما جوج الحالات اللي كنحصلوا عليهم في لو تيست كروس اولا لو كروازمون تيست. هنايا دابا شنو غادي نقول؟ الا درت هاد لو كروازمون تيست وحصلت على une génération F1 كلها homogène كنقول بان لا première loi de Mendel est réalisée. حيت حصلت على une génération homogène et madame la première loi de Mendel est réalisée donc les parents sont de race pure. هذا انا متاكده منه de race pure يعني هذا اللي بقى ليا غادي يكون de race pure وكنكون عرفت maintenant le génotype ديالو غيكون homozygote. ال الحاله الثانيه الا درت هاد لو كروازمون وحصلت على une génération hétérogène. Dans ce cas, madame حصلت على une génération hétérogène, c'est-à-dire que la première loi de Mendel n'est pas réalisée, donc les parents ne sont pas de race pure. انا هذا ما عنديش فيه شك il est de race pure. donc شكون اللي غيبقى لي اللي غيكون ماشي de race pure هو هذاك l'individu اللي انا كنقلب عليه. يعني غادي يكون ماشي de race pure hybride اولا hétérozygote وغيكون هذا هو le génotype ديالو.